بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، حياكم الله أيها الأحبة في هذا المجلس الرابع من المجالس التي تتناول سير هؤلاء الأئمة الأعلام، والذي سيكون بإذن الله تعالى حديثنا فيه عن الإمام مالك، ثاني الأئمة الأربعة رحمهم الله. وهذا الإمام هو البحر من أي الجهات أتيته، لجته المعروف والجود ساحله رحمه الله. ليس من السهل أن يتحدث الإنسان عن رجل عظيم. لماذا؟ لأنك إن استوعبت من حياته طرفا فإنه قد يغيب عنك الأجدر والأعمق والأكثر من هذه الحياة ومن هذه الجوانب التي ستناولها. وذلك الحديث عن العظماء في دقائق معدودة لن يوفيهم حقهم، ولكنه ربما يعطي شيئا من الإشارات التي تهدي السائر في هذه الحياة وفي طريق طلب العلم، وتريه كيف كانت الجهود التي تبذل في حفظ دين الله عز وجل والصبر عليه، فما وصلوا إلى هذه المرتبة من الإمامة في الدين إلا بصبر ويقين. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. الإمام مالك بن أنس الأصبحي رحمه الله إمام أهل المدينة. سأقدم في مقدمة سيرته بثناء العلماء عليه لندرك ما هي المكانة التي كان يحظى بها. يقول الشافعي رحمه الله فيه، قال: إذا ذكر العلماء فمالك النجم، ومالك حجة الله على خلقه بعد التابعين. ويقول الإمام أحمد رحمه الله: القلب يسكن إلى حديثه وإلى فتياه، وحقيق أن يسكن إليه. مالك عندنا حجة لأنه شديد الاتباع للآثار التي تصح عنده. ويقول النووي رحمه الله: أجمع الطوائف العلماء على إمامة مالك وجلالته وعظيم سيادته وتبجيله وتوقيره والإذعان له في الحفظ والتثبت وتعظيم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول الذهبي: قد اتفق لمالك مناقب ما علمتها اجتمعت لأحد غيره، أحدها طول العمر والرواية، والثاني الذهن الثاقب والفهم وسعة العلم، والثالث اتفاق الأئمة على أنه حجة صحيح الرواية، والرابع إجماع الأئمة على دينه وعدالته واتباعه للسنن، وخامسها تقدمه في الفقه والفتوى وصحة قواعده. انتهى كلامه رحمه الله. هذه مقتطفات من بعض كلام الأئمة في هذا العلم العظيم. سنتناول أولا نسبه ونبذة عنه. فنسبه هو أبو عبد الله مالك بن أنس ابن مالك ابن أبي عامر، اللي هو نافع بن عمرو بن الحارث بن غيمان بن خثيل بن عمرو بن الحارث ذو أصبح، وهو من قبيلة ذو أصبح، لذلك يسمى الأصبحي. وقبيلة ذو أصبح هي قبيلة في اليمن من حمير. وهو انتقل مع والد جده من اليمن إلى المدينة، وكانوا في حلف مع بني تميم بن مرة، قبيلة من قريش. هذه القبيلة ينتمي لها أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه، فهو من قبيلة ذي أصبح الحميرية باليمن التي قدم منها أبو جده رحمه الله. أما أمه فهي العالية بنت شريك بن عبد الرحمن بن شريك الأزدية، وقيل إنها حملت به 3 سنوات. من الحمل الذي كان أو الذي حملت به مالك أنه
استغرق 3 سنوات، ورده بعض أهل السير لأنه ليس بصحيح. لذلك بعض العلماء قالوا أطول مدة للحمل هي 4 سنوات، وجاءوا بشواهد. من ضمن الشواهد اللي ذكروها حمل مالك بمالك رحمه الله وأم الضحاك. الضحاك سمي بالضحاك لأن أمه حملت به 4 سنوات، قيل أنه ولد وقد أصبح معه أسنان فسمي الضحاك. فهذه أقوال قيلت في الحمل به، منهم من أثبتها ومنهم من ردها. طبعا مالك ابن أنس الأصبحي رحمه الله أبوه لم يكن له اشتغال كثير بالحديث، مع أنه روى بعض الأحاديث عنه، لكن جده كان عالما من علماء الحديث، بل أخذ الأحاديث عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كما في حديث الغسل وحديث اللباس. ويقال بأن أبو مالك هذا اللي هو أنس رحمه الله كان مقعدا وكان يصنع النبال، ويكفي في فضله رحمه الله أنه أنجب مثل هذا النجم وهذا العلم اللي هو مالك رحمه الله. ومالك هو سمي لجده، فهو مالك بن أنس ابن مالك. مالك هذا ابن أبي عامر هو أيضا عالم من العلماء الذين أخذوا من الصحابة رضي الله عنهم، لذلك مالك بن أنس هو في رتبة أتباع التابعين، فهو من أقرب الأئمة لأخذ الحديث من الصحابة رضي الله عنهم. ولذلك جاءت السلسلة الذهبية. ما هي السلسلة الذهبية في الحديث مشهورة؟ مالك عن نافع عن ابن عمر، هذه يسمونها السلسلة الذهبية التي أقرب السلاسل إلى النبي عليه الصلاة والسلام وأصحها وأقلها، هم 3 بينهم وبين النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك هو أكثر من أو أكثر رواة الإمام مالك هو من التابعين، يروي عن التابعين والتابعين عن الصحابة والصحابة عن النبي عليه الصلاة والسلام. جده هذا كان اللي هو مالك كان من كبار التابعين ومن علمائهم، وهو أحد ال4 الذين حملوا عثمان رضي الله عنه عندما قتل، حملوه إلى قبره وغسلوه ودفنوه، فكان أحد ال4 الذين حملوه رحمهم الله. وهذا يدل على مكانته وقربه من صحابة النبي عليه الصلاة والسلام. أبو جده أو أبو جده هو أبو عامر واسمه نافع، وقيل عنه بأنه كان من صحابة النبي عليه الصلاة والسلام، وشهد المغازي كلها مع النبي عليه الصلاة والسلام إلا بدر لم يشهدها معه، فهو صحابي له فضله وله مكانته. فهو حفيد تابعين، وجده تابعي، وأبو جده صحابي، وأبوه من التابعين أيضا. طبعا له إخوة، له أخ اسمه النضر، وكان أشهر من مالك في العلم وفي طلب العلم، بل كان يشتهر مالك بأخيه النضر، يقولون مالك أخو النضر من كثرة شهرته لطلبه للعلم رحمه الله. ولكن مالك بعد ما تعمق في علمه أصبح أشهر من أخيه النضر. له أبناء، له 4 أبناء. الابن الأول يحيى ومحمد وحماد، وبنت واحدة اسمها فاطمة. ويذكر عن فاطمة هذه أنها كانت محدثة، بل كانت يقولون عندما كانت تعرض الأحاديث على أبيها مالك رحمه الله، كانت إذا سمعت بخطأ في عرض الحديث تدق الباب، تضرب الباب من شدة حفظها رحمه الله، وقيل بأنه غيرها. طبعا ولد مالك رحمه الله، مالك بن أنس الأصبحي، ولد سنة 93، وهي السنة التي توفي فيها أنس بن مالك آخر صحابي من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وولد بذي المروة في خلافة، طبعا ذي المروة هذه منطقة بين تيماء وخيبر، وكانت ولادته في خلافة سليمان بن عبد الملك في عهد الدولة الأموية. الإمام مالك عاشر الدولتين، الدولة الأموية والدولة العباسية، وقد عاش أكثر من نحو من 87 سنة، عاش نحو من 87 سنة، منها في العصر الأموي 40 سنة، والباقي في العصر العباسي. عاشر من خلفاء الدولة العباسية 5 خلفاء،
اللي هو الخليفة الأول أبو العباس السفاح وأبو جعفر المنصور والمهدي والهادي والرشيد. هؤلاء كلهم ممن عاصرهم الإمام مالك رحمه الله، ومات في خلافة هارون الرشيد عام 179 رحمه الله جميعا. هذا يدل أن مالك رحمه الله عاشر قوة وضعفا وسجالا وأخذا وعطاء، وكانت له مواقف ليست بالهينة، ولذلك عاشر ضعف الدولة الأموية التي كانت في آخر أيامها وحياتها، وعاشر قوة الدولة العباسية التي كانت في أوج قوتها وأوج بدايتها. من صفاته رحمه الله التي يذكرها من وصفه أنه كان طويلا جسيما، وكان شديد البياض ويميل في بياضه إلى الشقرة، كان عظيم الهامة، له رقبة طويلة وصورة حسنة، كان أصلع الرأس يعرف به، وكان أعين يعني عيونه كبار، وكان أشم أزرق العينين، يعرف بأنه الأبيض الأزرق كما يصفونه، قالوا الأبيض الأزرق، الفتى الأبيض الأزرق رحمه الله. فقد عرف بهذه الصفات التي خولته أن يكون ذا هيبة ومكانة ووقار رحمه الله. وقد كان الإمام مالك رحمه الله حريصا على ملبسه، فلا يلبس إلا اللباس الجميلة والألبسة الغالية، وكان يرى أن في ذلك إعظاما للعلم وأهله، وأن من تقدير العلم توقيره بأن يكون في وعاء جميل، ومن أوعية العلم أن يكون صاحب العلم في لباس جميل. كان شديد الحب للنبي عليه الصلاة والسلام ولحديثه، وكان له خشية وخوف وذلة عندما يذكر أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام، ولذلك قيل إنه ما كان يركب دابة بالمدينة. لماذا؟ قال إكراما لتربة فيها دفن النبي عليه الصلاة والسلام، وهذا مما اشتهر عنه رحمه الله، فيقول لا أركب دابة تسير على تراب من هذا التراب دفن رسول الله صلى الله عليه وسلم إجلالا وحبا له. وقيل في تجارته وفي دخله أنه كان يعمل بتجارة البز في شبابه، وقبلها كان يعمل في تجارة النبل مع والده، ثم في تجارة البز، ثم تفرغ بعد ذلك لطلب العلم. هذا فيما يتعلق عن مقتطفات يسيرة جدا عن حياته وصفاته. نبدأ الآن في حياته العلمية. وهذا الرجل في الحقيقة حياته مدرسة من المدارس في العلم والبذل والعطاء والحب لسنة النبي عليه الصلاة والسلام ولأثره والاقتداء به. وعندما يقرأ الإنسان في سيرة هذا الرجل يدرك أنه من الناس الذين وهبهم الله عز وجل لحفظ سنة النبي عليه الصلاة والسلام، فهو من كرامات الله لنبيه عليه الصلاة والسلام. وسيأتي معنا بعض المواقف التي رأى فيها بعض الرؤى والأمور التي رفعت من شأنه رحمه الله. طبعا كان الإمام مالك رحمه الله في بداية حياته في صغره يتلهى بالحمام، معه حمام يتلهى به، وكان والده حريصا على الحديث لأنهم من أسرة تهتم بحديث النبي عليه الصلاة والسلام. فجاء وهو مع أخيه النضر، فجاء والده فسألهم مسألة، فأجاب النضر إجابة صحيحة وأخطأ مالك، هم صغار، فتيان صغار. فقال والده: أصاب النضر وأخطأت يا مالك، ما ألهاك إلا اللعب بالحمام. هذه الكلمة وقعت موقع كبير في الإمام مالك رحمه الله، فغيرت مجرى حياته. لذلك كم من الكلمات التي تغير مجرى حياة الإنسان، كم من الكلمات التي تصنع رجال، وخصوصا عندما يكون لهذه الكلمة قلب مفتوح. لذلك مثل الوزير بن هبيرة وغيره عندما قال في مجلسه: من يتصدى لجميع حديث النبي عليه الصلاة والسلام الصحيح؟ قالها في مجلسه وفي مجلس العلم. فكانت هذه الكلمة وقودا أو شحنة للإمام البخاري رحمه الله أن يجمع صحيح البخاري ويدون فيه ما صح وثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام بشروط الحديث الصحيح. لذلك الكلمة إذا صدرت من لسان صادق واستقبلها قلب محب
وغيور وحي، فإنها ستكون بإذن الله تعالى كلمة مغيرة لمجرى الحياة. ولذلك لا تدخر نصيحة حتى وإن لم ترى أثرها ظاهرا أمامك. قد تصدر منك كلمة تنصح بها شابا أو طالبا أو متعلما أو ابنا، وتظن أن هذه الكلمة قد لا تقع موقعا، لكن الله عز وجل إذا علم منها صدقا سينبت منها نباتا حسنا، كما أنبت من هذه الكلمة التي نبتت أو انطلقت من لسان والد مالك اللي هو أنس لابنه مالك، أنبتت هذا النبات الحسن. انصرف الإمام مالك بعد ذلك إلى تعلم الحديث وانقطع إليه، وعلم بأنه لا مكانة له ولا رفعة له في الدنيا والآخرة إلا بالعلم، فانقطع في بداية حياته إلى ابن هرمز، ومن التابعين رحمه الله ومن الحفظة، وجلس ومكث معه 7 سنوات ملازما له. ثم ثنى بعد ابن هرمز بربيعة الأسلمي، ربيعة الرأي، يسمونه ربيعة الرأي، فجمع بين الأمرين اللي هو الحديث والفقه. لذلك كانت عقلية الإمام مالك رحمه الله مبنية على ما تعلمه من الأثر والفقه، فكان يمتلك ملكة فقهية قل أن توجد في غيره رحمه الله، اكتسبها من ربيعة الرأي رحمه الله. سمي ربيعة الرأي لأنه كان له رأي واجتهاد عظيم في الشريعة الإسلامية، ولذلك الإمام مالك لازمه مدة ثم انقطع عنه لأنه رأى تعمقه في الرأي، فانقطع عنه وعاد إلى المحدثين. الإمام مالك كانت أمه حريصة عليه، ويذكر أنها كانت تعممه وهو صغير وفي 12 من عمره، كانت تعممه وتلبسه العمامة وتلبسه الثياب الحسنة، ثم تقول اذهب إلى ربيعة فتعلم أدبه قبل علمه، تعلم أدبه قبل علمه. وما أحوجنا كلنا مثل هذه العبارة العظيمة التي تنم عن عقلية فذة من هذه الأمة العظيمة التي تعرف أن العلم لا يصلح إلا بالأدب، وأن علم بلا أدب قد يورث نسأل الله العافية ضلال وفساد وانحراف. فليس العلم مقصودا لذاته، وإنما العلم هو طريق لغيره، وسيلة من الوسائل التي يعرف بها الإنسان مراد الله عز وجل في هذه الحياة، مراد الله عز وجل في الدين، هذا هو العلم. فليست القضية قضية الإنسان يتعلم ولا يعمل فيحل عليه غضب الله عز وجل، كما غضب على اليهود الذين علموا لكنهم لم يعملوا، لكنه يعرف أن هذا العلم هو طريق ماذا؟ طريق النجاة لرضا الله عز وجل. فكانت هذه الأم تربي ولدها وتؤدبه وتبعثه إلى من يتعلم من أدبه قبل علمه. وقد كان ربيعة الرأي رحمه الله مثالا في الأدب والخلق الجم، وكان الناس يجتمعون إليه بالمئات فيتعلمون من أدبه قبل علمه، وهذا من أعظم سمات المعلم، أنه يتعلم المتعلم من أدبه قبل علمه. بعض المعلمين نسأل الله العافية قد يتعلم من معلمه سوء الأدب والألفاظ البذيئة، وربما اللعن، وربما الكلام الفارغ، وهذا كله من سوء الأدب الذي يعلم هذا الابن عليه. ذلك العلم يزين صاحبه، العلم زين وتشريف لصاحبه، فاطلب هديت فنون العلم والأدب. فالعلم إذا لم يزين صاحبه فلا فائدة من هذا العلم. الإمام مالك رحمه الله كان شغفا بالغا بالعلم، ولذلك يقال أنه عندما كان يذهب لابن هرمز ويلازمه، عندما لازمه 7 سنوات، كان يأخذ معه تمرا، فإذا دخل على ابن هرمز أعطى الأطفال والصبيان الذين يلعبون عند الباب، قال خذوا هذا التمر، وإذا جاكم أحد فقولوا له إن ابن هرمز مشغول ما هو فاضي. ليه؟ لأجل لا ينقطع عن تعليم الإمام مالك رحمه الله، فكان يمكث معه الساعات الطويلة ليحفظ منه هذا العلم. وكان أيضا يحتار رحمه الله في مقابلة الإمام نافع. طبعا الإمام نافع هذا مولى بن عمر، مولى عبد الله بن عمر رضي الله عنه، وكان مشهورا عنه الحدة، وكان عالما حافظا لأحاديث النبي عليه الصلاة والسلام، وكان الإمام مالك حريصا على أن يتعلم منه العلم، فكان ينتظره ويتحينه إذا خرج، ثم يمر به فيسلم عليه ولا يطلبه شيئا ولا يسأله شيئا من الحديث، ثم يعود إليه ليشعره أنه
لا يقصده قصدا لأجل العلم، وإنما كأنه قابله عرضا. لماذا؟ لأنه كان يتحين أن يعطي الإمام مالك شيئا من العلم، فيسأله المسألة والمسألتين والحديث والحديثين حتى يصل إلى المكان الذي يجده. وهذا دليل على حبه للعلم رحمه الله، حتى لو بذل فيه طرقا يستطيع من خلالها أن يكتسبه. طبعا الإمام مالك رحمه الله شهد له العلماء الكبار بالفضل والعلم، حتى شهد له 70 منهم بالفتيا. لم يتقدم للفتيا ولا للدرس حتى شهد له 70 عالما أنه صالح لمثل هذه القضية. وإذا قضية التعليم والفتيا قضية عظيمة ما بسهلة، قضية شريفة عملية عظيمة وكرامة للإنسان لا ينالها كل أحد، وفي نفس الوقت خطيرة، لأن الإنسان قد يتبوأ بمثل هذا المكان فربما يضل أناسا، كما أن الله يهدي به أناس قد يضل به أناس. فهي غنم وغرم، غنم لمن أخذها بحقها، وغرم على من أخذها بغير حقها. وكانوا لا يولون هذه الأماكن إلا من علموا منه العلم والفضل والأمانة والديانة والرواية والصدق. والعلماء الذين شهدوا الإمام مالك هم من التابعين، يعني من أقرب الناس لصحابة النبي عليه الصلاة والسلام، وليست شهادتهم كشهادة غيرهم. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. فشهادة النبي صلى الله عليه وسلم لهم بأنهم من خير القرون. هؤلاء شهد منهم 70 رجلا للإمام مالك رحمه الله بأنه صالح للفتيا والتعليم. من اختبارات ربيعة الرأي للإمام مالك أنه كان يختبره في وعيه ليرى هل هذا الرجل واعي. ليست القضية قضية مجرد معلومات يحفظها وأحاديث يكتسبها أو يتعلمها ثم يلقيها، لا، القضية قضية لابد أن تكون هناك قضية وعي. وذلك ربيعة الرأي قبل أن يشهد له بأنه صالح للتعليم والفتيا سأله فقال: يا مالك، من هم السفيلة؟ سأل عن إيش؟ السفيلة. قال: هو من أكل بدينه. قالوا: السفيلة من هو؟ قال: هو من أصلح دنيا غيره بفساد دينه. قال: إذن أنت الآن أهل للتعليم. وهذا هو آخر سؤال كان يسأله ربيعة لمن؟ الإمام مالك، ليدرك حقيقة هذا الرجل، هل هذا العلم أورث عنده وعيا كاملا بكل ما يحتاجه أم لا. لذلك كان لهم نظرة ثاقبة في أمثال هؤلاء. وفعلا ليست القضية قضية علم، بعض الناس قد يحوز شيئا من العلوم وشيئا من الحفظ لكنه لا يملك من الوعي شيئا، لا بمقاصد الشريعة ولا بمقاصد حتى الحياة. ذلك ربما استغل حتى في فتياه. ذلك كان الإمام مالك رحمه الله شديدا على من جاءه يستفتيه متعنتا أو مجادلا، لا يفتيه. لأنه ليش؟ لأنه كان صاحب فراسة، يدرك الشخص الذي يسأله هل هو يسأل متعلما أم متعنتا أم مجادلا. وهنا يظهر حقيقة الوعي عند المتعلم وطالب العلم والمتصدر للفتوى والمتصدر للتعليم. طبعا الإمام مالك رحمه الله تصدر لتعليم الناس وعمره 23 سنة، وقد بدأ في علمه أو بدأ في طلب العلم وعمره 12 سنة من عمره تقريبا، يعني في حفظ الحديث مكث منها 7 سنوات مع ابن هرمز رحمه الله، ثم بعده من المؤلفين كما سيأتي معنا. الإمام مالك رحمه الله يأتي في المرتبة الثالثة ممن دونوا الحديث، في المرتبة الثالثة. طبعا كان الحديث غير مدون، كان في عهد الصحابة كان يحفظ ما يقوله النبي صلى الله عليه وسلم يحفظه الصحابة ويلقونه ويؤدونه إلى من بعدهم، وكذلك التابعين لم يكونوا يدونون حديث النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا لم يكونوا يدونون؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهاهم خشية أن يختلط كلامه بالقرآن، خشية أن يختلط كلام النبي عليه الصلاة والسلام بالقرآن. فكان حفاظهم على القرآن أورثهم ألا يكتبوا شيئا غيره، فكانوا يحفظون كل شيء يسمعونه من النبي عليه الصلاة والسلام. فكان العلم في عهد الصحابة محفوظا في الصدور، وكذلك في عهد التابعين. ثم عندما جاء عهد الإمام مالك تابع التابعين اللي هو عصر التدوين، بدأ تدوين السنة
تدوين سنة النبي صلى الله عليه وسلم وأحاديثه. وكان ممن أو ثالث من دون في هذه السنة الإمام مالك رحمه الله، فهو من أول من جمع السنة وكتبها وألفها. ولذلك كما سيأتي معنا كيف كان يجمع الحديث بمئات الآلاف وجدوها بعده رحمه الله. لذلك كان أول حديث أو أول من كتب في تدوين سنة النبي عليه الصلاة والسلام ابن جريج في كتاب سماه كتاب ابن جريج، وضعه في مكة. ابن جريج كان في مكة وجمع في هذا الكتاب الآثار وشيء من التفسير عن عطاء ومجاهد وغيرهما من أصحاب ابن عباس رضي الله عنه. فهذا أول شيء كتب غير القرآن في مكة. ثم كتاب معمر بن راشد اليماني في اليمن، وقد جمع فيه شيئا من السنن المحفوظة عن الصحابة رضي الله عنهم. ثم جاء المرتبة الثالثة موطأ الإمام مالك، وهو من الكتب العظيمة التي ألفت في سنة النبي عليه الصلاة والسلام وجمع فيها الصحيح منها، وسيأتي معنا الحديث المفصل عنه. لم يجمع مالك في الموطأ إلا الحديث الصحيح، وكان يرد الحديث لأدنى شبهة، بل قيل بأنه جمع 100,000 حديث ثم استبعد منها 90,000 حديث، فبقي منها 10,000، اصطفى منها 600 حديث دوناها في الموطأ. طيب وين وجدت هذه الأحاديث؟ وجدت هذه الأحاديث بعد وفاته رحمه الله في بيته في صناديق عظيمة كما سيأتي معنا بعد قليل. يقول ابنه، طبعا مالك رحمه الله كان يقول كتبت بيدي 100,000 حديث، كتبها مكتوبة عنده، لكنه لم يدون منها إلا ما كان متيقنا من صحته في الموطأ وهي 600. يقول ابنه لما دفنا مالك دخلنا منزله فأخرجنا كتبه فإذا فيها 7 فناديق، 7 فناديق قيل صناديق، من حديث ابن شهاب الزهري ظهورها وبطونها ملأ، وعنده فناديق أو صناديق من حديث. وهذا يدل على أن الإمام مالك جمع أحاديث عظيمة وكثيرة جدا رحمه الله، وكان شديد التحري في الحديث، وكان لا يخبر أحدا بهذه الأحاديث الموجودة، وما عرفوها إلا بعد ما مات رحمه الله. لماذا؟ لأن كما قلنا كان يخشى أن يضاف أو يكتب في القرآن ما ليس منه، أو أن تظهر السنة على غير مرادها، وهذا من اجتهاده رحمه الله. طبعا هذا يدل على أمرين ما وجدوه بعده أو بعد وفاته من هذا الإرث العظيم من حديث النبي صلى الله عليه وسلم، أنه جمع الحديث جمعا لم يجمعه أحد قبله ولا في عصره رحمه الله، فهو من أكثر الناس جمع لحديث النبي عليه الصلاة والسلام وتدوينا لها. أيضا أنه لم يحدث بكل ما سمع خشية أن يدخل في دين الله ما ليس فيه، لأن هذه الأحاديث التي جمعها بهذا الكم الهائل لم يتحقق من صحتها، فلم يستطع أن ينشرها أو يخرجها للناس، ولم يخرج في الموطأ إلا ما كان متيقنا من صحته على الأصول التي استخدمها في تصحيح الأحاديث. طبعا الإمام مالك رحمه الله له شيوخ، من شيوخه أخذ عن 900 شيخ، 300 منهم من التابعين و600 من تابعيه من طبقته، وهذا يدل على أنه تلقى تعليما من فئات كثيرة، من طبقات متعددة، ومن طبقات قريبة من الصحابة رضي الله عنهم وارضاهم. من أشهر من أخذ عنه الإمام مالك وتأثر به من الشيوخ ابن هرمز، وهو من أول من تتلمذ عليه كما قلنا، والإمام نافع مولى بن عمر، وزيد بن أسلم، والإمام الزهري محمد بن شهاب الزهري، وأبو الزناد، وعبد الرحمن بن القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق رحمه الله، وأبو أيوب السختياني، وربيعة الرأي، وغيرهم كثير. ولكن هؤلاء من أشهر من تأخذ على أيديهم الحديث الإمام مالك رحمه الله. طبعا الإمام مالك كان من أحفظ أهل الأرض، كان شديد الحفظ سريع الحفظ والبديهة، والذي لا يحفظ ولا يستطيع الحفظ لا يستطيع أن يماشي أمثال هؤلاء، لا يستطيع أن يماشي ابن هرمز ولا ابن شهاب ولا نافع ولا غيرهم. واسمعوا للمواقف. يقول الإمام مالك يقول حدثنا ابن شهاب ب40 حديثا، ثم قال أعدها لي،
أو أعدها علي. قال فأعدت عليه 40 حديثا وأسقطت البضعة، يعني الأحاديث اللي فوق 40 فاتتني، وأما 40 فجاء بها كلها، مما يدل على قوة حفظه رحمه الله. ويقول كنت أجلس إلى ابن شهاب الزهري ومعي خيط، فإذا حدث عقدت ثم رجعت إلى البيت. يعني إيش؟ معي خيط، كل حديث أعقد له عقدة. يقول هذه العقد تبين من الإمام مالك أنه كان يفرغها في البيت، إذا رجع إلى بيته فرغ الأحاديث التي حفظها، فإذا كتب حديثا فك العقدة حتى يعرف أنه سمع الأحاديث وفرغها كلها. يقول اسمعوا الموقف، قل كان ابن شهاب إذا جلس يحدث 30 حديثا، فحدث يوما وعقدت حديثه، يعني حفظته وعقدت لكل حديث ربطه وعقده. قال فأنسيت منها حديثا واحدا، يعني حفظها كلها لكن حديث منها ما حفظه. فلقيته فسألته، لقي ابن شهاب فسألته عن هذا الحديث الذي أنسيته. قال ألم تكن في المجلس؟ قال بلى. قال فما لك لا تحفظ؟ قال قلت 30 وإنما ذهب عني منها واحد. فقال ابن شهاب لقد ذهب حفظ الناس، لقد ذهب حفظ الناس. ثم يقول ما استودعت قلبي شيئا قط فنسيته. يقول ابن شهاب قال ما استودعت قلبي، يعني ما سمعت شيء وقلبي له مفتوح، فنسيته. هات ما عندك. فسألته يقول ما قال فسألته فأنبأني فانصرفت، يعني أعطاه الحديث الذي أنسيه. لكن الشاهد هذا قال شوف كيف كان يقول ضاع الحفظ بين الناس أو ذهب الحفظ، وهو حفظ كم حديث؟ واحد من 30 حديث. وش الأحاديث هذه؟ سندا ومتنا، حدثنا فلان فلان عن فلان عن فلان عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال، ما يخطي في اسم من الأسماء ولا يخطي في لفظة من الألفاظ التي سمعها من شيخه. شوف قوة الحفظ، وشوف الحرص على حفظ سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وشوف المعجزة الربانية التي هيأها الله عز وجل في أمثال هؤلاء البشر في حفظ هذه السنة. طبعا يذكر أيضا عن الإمام مالك أنه جاء يوم العيد. تعرفون الناس يوم العيد ينشغلون ببعضهم وفي زياراتهم، فصلى العيد ثم رأى ابن شهاب ذهب إلى بيته، فقال فرصة ما حد يجيه ولا حد يطلبها العلم ذا اليوم، أنا بروح له. فذهب الإمام مالك إلى ابن شهاب يوم العيد فحدثه ب17، ثم قال زدني، فحدثه ب40، ثم قال له ابن شهاب قم فأنت من أوعية العلم. في يوم العيد الناس يعايدون بعضهم ويفرحون بيوم عيدهم، وهذا حريص على أنه يستغل كل لحظة يسمعها من هؤلاء العلماء. وذلك ما جاءت الإمامة إلا بصبر وبذل وتضحية من هؤلاء الأفذاذ رحمه الله. وهذه شهادة عظيمة من ابن شهاب الزهري رحمه الله، أن يقول للإمام مالك قم فأنت وعاء من أوعية العلم، يعني شيء عجيب، لأنه يسمعه أو يعرض عليه مثل هذا الحديث ثم يسمعه منه فيجده لا ينقص منها شيئا. طبعا الإمام مالك له مراسيل. ما هو الحديث المرسل؟ طبعا الحديث المرسل هو حديث مسند له سند لكن خلا منه الصحابي، يعني يرويه التابعي عن النبي عليه الصلاة والسلام ولا يذكر الصحابي. وهذا في مصطلح المحدثين حديث ايش؟ منقطع، حديث منقطع، لأن فيه السند اللي هو الصحابة. لذلك جمهور أهل العلم يرون أو جمهور المحدثين يرون أن الحديث المرسل ضعيف. لكن مراسيل الإمام مالك رحمه الله عنده أحاديث مراسيل كثيرة، وهو عند أكثر المحدثين حجة. وأيضا الشافعي يرى أن مراسيل الإمام مالك حجة، وهي حجة وهي لا أكثر المحدثين والإمام الشافعي يرون أنها غير حجة مراسيل. لكن عند البقية، عند جمهور العلماء والأئمة وعند مالك وأبو حنيفة وأحمد وبعض المحدثين يرون أن مراسيل الإمام مالك حجة. لماذا؟ لأنهم كانوا يعرفون ثقة الإمام مالك وقوته في حفظه وفي ديانته رحمه الله. ولذلك مراسيله وصلها كثير من العلماء، وقد فضلها كبار الحفاظ
مثل يحيى القطان وغيره فضلوا مراسيل الإمام مالك حتى وقدموها على القياس. طبعا الإمام مالك رحمه الله كان ينتقي الرجال في أخذ الحديث وما يقبل الحديث من أي أحد، وكان ينتقدهم في نقلهم لحديث النبي عليه الصلاة والسلام. لذلك تعرفون الحديث يعتمد علم الحديث على أمرين، وما سوى هذين الأمرين هو تبع لهما. الأمر الأول انتقاء الرجال الرواه بأن يكون الرجل ثبتا صادقا ضابطا متقنا في جميع السند. هذا الأمر الأول، أن يكون الرجل الذي يروي ثبتا صادقا ضابطا متقنا في السند كله. والثانية أن يكون هذا السند متصلا إلى أن يبلغ النبي عليه الصلاة والسلام، من المحدث إلى النبي عليه الصلاة والسلام، هذا يسمى اتصال السند. ولذلك عندما ألف الإمام البخاري صحيحه اشترط في الحديث الصحيح شروطا أضافها العلماء، جعلها العلماء من شروط الحديث الصحيح. قال هو ما اتصل سنده بنقل العدل الضابط عن مثله من أول السند إلى منتهاه من غير شذوذ ولا علة قادحة. هذه يسمونه تعريف الحديث الصحيح. طبعا الحديث الصحيح يقوم على أمرين هذين الأمرين اللذين ذكرناهما، وهو انتقاء الرجال الذين يتصفون بالصدق والضبط والإتقان، وأن يكون السند متصلا. كان مالك رحمه الله من أول من دقق في الرجال ومن حاول وضع أصول علم الحديث، أصول علم مصطلح الحديث الموجود الآن، من أول من حاول وضعها بدون تقعيد كما هو حاليا هو الإمام مالك رحمه الله. فكان يترك الحديث عن الرجل بمجرد الشك فيه، إذا شك أنه غير متقن أو شك أنه غير ضابط أو شك أنه غير ثقة أو شك أنه غير ثبت، فإنه لا يقبل هذا الحديث رحمه الله من شدة تحريه للأثر. لذلك كما قلنا جمع أكثر من 100,000 حديث، لم يصفي أو لم يختر منها في موطئه إلا قرابة 600 حديث. طبعا الإمام مالك بناء على هذه الأصول التي جعلها وعمل بها في أخذ حديث النبي صلى الله عليه وسلم ألف كتابا سماه الموطأ. والموطأ ومالك متلازمان، فلا يذكر مالك إلا بالموطأ ولا يذكر الموطأ إلا بمالك رحمه الله، فكل منهما ملازم للآخر. وإذا قيل الموطأ فمعناه المذلل، إذا قيل الموطأ معناه في اللغة المذلل والممهد. أما المقصود به الموطأ هنا فهو المذلل مورده لا يمتنع على الناس فهمه. إذا قيل الشيء موطأ أي مذلل مورده لا يمتنع على الناس فهمه. وسمي سبب تسمية الإمام مالك لهذا الكتاب بالموطأ، قيل أن مالك عندما ألفه أو جمعه عرضه على 70 فقيها من أهل المدينة، فكلهم واطأه عليه، يعني وافقه عليه، فسماه الموطأ. هذا قيل أن من أسباب تسمية الموطأ بهذا الاسم، يعني بعد ما انتهى منه عرضه على 70 فقيها فواطؤوه كلهم على هذا الموطأ، يعني وافقوه فسماه الموطأ. وقيل إنه رأى في المنام رؤيا، الإمام مالك رحمه الله رأى في المنام النبي عليه الصلاة والسلام وهو يقول له وطئ للناس هذا العلم، فسماه بالموطأ. جمع هذا الكتاب وسماه بالموطأ لما رآه في هذه الرؤيا. وكون الإنسان يرى النبي عليه الصلاة والسلام ويصيب مثل هذه الوصايا هذه أيضا من الكرامات. طبعا الإمام مالك رحمه الله بعد أن ألف هذا الكتاب وجمعه كان له مواقف شهيرة مع خلفاء بني العباس، ومن أشهر المواقف مع أبو جعفر المنصور. أبو جعفر المنصور قدم المدينة وجلس عند مالك، بل يقولون جعل ركبته إلى ركبتيه وسمع منه من ضحى ولم يخرج منه إلا بعد الظهيرة، وكان يسمع من حديثه حتى أعجب به. ثم قال، طبعا كان في تلك الفترة الإمام مالك يؤلف كتابه الموطأ، قال لن بقيت حتى أدرك هذا الكتاب لأكتبنه بماء من ذهب ولأجعلنه في جوف الكعبة.
ولألزمن الناس بالعمل به. ليش؟ من قناعته التي وجد. طبعا أبو جعفر من أذكياء وأدهياء العرب، من الدهاة ومن الأذكياء ومن العباقرة. هذا الرجل ما هو كل أحد يمشي عليه، ولذلك عندما جالس ومكث مع الإمام مالك اكتشف أن هذا الرجل يملك عقلية فذة وعلم ليس له حد، فما كان منه إلا أن أعطاه مثل هذه الأمور التي ذكرها له بعدما أراد أن يفارقه. لكنه مات أبو جعفر قبل أن ينهي الإمام مالك كتابه الموطأ. فجاء المهدي وهو ابن أبو جعفر المنصور، فقال إنني أريد أن أكتب أو أن أضع هذا الكتاب في جوف الكعبة اللي هو الموطأ، وألزم الناس في الأمصار به. فما كان من الإمام مالك إلا أن رفض، وقال إن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم انتشروا في الأرض، وكل عنده من أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام ما قد يخفى عليه، فإن أنت ألزمت الأمصار به فقد يعلمون عن النبي صلى الله عليه وسلم شيئا، ويأتيهم مما جمع مالك شيئا، فربما كفر بعضهم بعضا وخرج بعضهم على بعض، يعني ربما يحدث ذلك فتنة. فرفض الإمام مالك هذا الأمر. وهارون الرشيد أيضا كان له مواقف مع الإمام مالك رحمه الله، وقد كان يبعث عندما يقدم، إذا قدم إلى الحج كان يرسل أبناءه موسى وهارون. لا، هو المهدي كان إذا قدم الحج كان يرسل أبناءه ليسمعوا من مالك، يقول اذهبوا فاسمعوا فخذوا الحديث من مالك. فيأتون في الحج فيقولون أبونا، اللي هو الخليفة المهدي، أبونا أرسلنا إليك نسمع الحديث. قال إن العلم يؤتى إليه ولا يأتي لأحد، لأنهم طلبوه أن يأتي إليهم ليعطيهم الحديث. قال إن العلم يؤتى إليه ولا يأتي لأحد، رفض أن يعلمهم شيئا. وعندما جاءوه فتعلموا منه قالوا خصنا بمجلس، قال إن العلم لا يخص، ولا نعطيكم شيئا من العلم إلا أن تحضروا المجلس العام وتجلسوا كما يجلس الناس ولا تتخطوا رقاب أحد. هذا هو أدب العلم، فكان يعلمهم الأدب قبل العلم رحمه الله. هذا مع أبناء الخليفة. هارون الرشيد عندما تولى الخلافة كان يبجله ويقدره، ويعرف أن الإمام مالك رحمه الله له شأن عظيم، ولذلك جاءه واستشاره في 3 أمور. استشار في تعليق الموطأ في الكعبة وحمل الناس عليه ورفض، كذلك كما رفض على المهدي. أيضا استشاره في أن ينقض منبر النبي عليه الصلاة والسلام ويجعله من جوهر وذهب، فرفض الإمام مالك وقال لا تحرم الناس من آثار النبي عليه الصلاة والسلام. وأيضا كان يستشيره في أن يقدم نافع بن أبي نعيم إماما يصلي بالناس في المسجد النبوي. الإمام نافع إمام من أئمة القراء، فأشار عليه الإمام مالك أن الإمام نافع إمام في القراءة، وربما أدخل في قراءته شيئا بالغلط فحفظها الناس عنه، فيدخل في القراءات ما ليس منها. شوف كيف حتى الحكمة في مثل حفظ حتى القراءات أن يدخلها شيئا يشوبها، لأن الإمام قد يغلط، قد يسهو، ليست القراءة في الصلاة مثل القراءة في الإقراء في مجلس الإقراء متحفز ومتقن وكذا، لكن في الصلاة ربما يدخل عليه شيئا فيخلط على الناس شيئا من القراءة فيدخل في هذه القراءة ما ليس منها. طبعا الإمام مالك رحمه الله، سأختصر لأن الوقت دامنا، كان إذا أراد أن يحدث بحديث النبي صلى الله عليه وسلم يغتسل ويتبخر ويتطيب ويجلس على صدر فراشه أو على منصة ويسرح لحيته ويجلس بوقار وهيبة ثم يحدث. ولما سئل عن ذلك قال أحب أن أعظم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. وذلك كان الناس إذا اجتمعوا عند بيته ويريدون يتعلموا منه يسألهم أتريدون فتيا أم حديث؟ فإن قالوا حديثا من حديث النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل وتطيب ولبس أحسن ثيابه وتطيب ثم خرج إليه. لكن إذا قالوا فتيا لا، خرج إليهم بحاله وأفتاهم في هذه المسائل على حسب ما يعلمه. كان الإمام مالك رحمه الله في فتياه متحرزا ولا يفتي كل أحد، بل إذا رأى من أحد تعنتا أو جدالا
نهره وأخرج من المسجد، من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بل إن الإمام مالك كان إذا سئل عن مسألة لا يعرفها قال لا أدري، ولا يتحرج في ذلك، بل لا يحصي طلابه المسائل التي قال فيها لا أدري. بل في مجلس واحد سئل عن 40 مسألة فلم يجب إلا عن 4، وقال في 36 منها لا أدري، وهو إمام عظيم يقول لا أدري. لذلك ليست عيبا أن يقول الإنسان لا أدري. بعض المعلمين اليوم تجد قد يقول على الله عز وجل بغير علم. ليه؟ قال كيف أقول للطلاب لا أدري؟ تعليمك للطلاب أنك لا تدري بهذا الأمر هذا أدب من الآداب مع العلم، وليس كل إنسان يحصر العلم كامل، لا بد أن يجهل الإنسان شيئا من العلوم، فليس كل إنسان كاملا في مثل هذا الأمر، وإنما الإنسان يعلم غيره بمثل هذه الآداب. طبعا الإمام مالك له أصول في مذهبه وفقهه رحمه الله، أختصرها. طبعا لخصها القرافي منتزعا هذه الأصول من فقه الإمام مالك. قال هي القرآن والسنة والإجماع وإجماع أهل المدينة والقياس وقول الصحابي والمصلحة المرسلة والعرف والعادات وسد الذرائع والاستصحاب والاستحسان. هذه 12 أصلا بنى الإمام مالك عليها فقهه، ولذلك فقه الإمام مالك من أوسع المذاهب فقها، لأنه عدد أصوله وكثرها، بل كان ينظر للمصلحة ويقدمها على أحاديث الأحاد، ويقدمها على الأحاديث المرسلة، فكان يتوسع كثيرا. ولذلك كان مذهب الإمام مالك من المذاهب المرنة التي انتشرت سريعا لقابليتها لتعدد أصولها. طبعا مالك رحمه الله امتحن وابتلي بمحنة، سبب هذه المحنة فتوى. هذه الفتوى فتواه بعدم وقوع طلاق المكره. طبعا فتوى عادية، يقول بأن المكره لا يقع طلاقه، المكره لا يقع طلاقه، لكنه كان يقول هذه الفتوى في معرض عندما أو في الوقت الذي خرج فيه محمد بن عبد الله بن الحسن، يسمونه صاحب النفس الزكية، عندما خرج على أبي جعفر المنصور. فكانوا يقول الناس إن لأبي جعفر بيعة، فيقول لا بيعة لمكره، ويستدل بحديث بحديث الذي احتج بأنه لا طلاق لمكره. فكانت أصبحت هذه الفتوى فتوى يعاقب عليها ويضرب بسببها ويجلد عليها، ولم يرجع عن فتواه ولم يتراجع، بل ضرب حتى خلعت يده، حتى مات ويده مخلوعة لا يستطيع أن يرفعها، بل كان يحملها، قيل أنها اليمين وقيل بأنها الشمال رحمه الله. فقد كان صابرا محتسبا في مثل هذا الأمر في إحقاق الحق، حتى وإن كان فيه عليه حرج، وهذا كان اجتهاده رحمه الله، فلم يأخذ بذلك في الرخصة ولم يأخذ بالتأول وغيره. طبعا الإمام مالك في آخر حياته رحمه الله ما كان منه أو كان له خلوة، اختلى بنفسه في آخر حياته، قيل أنه من خروج محمد بن الحسن، وبعد أن أفتى بأنه لا بيعة لمكره وقاس على طلاق المكره، فقيل بأنه اعتزل بيته ولم يخرج لسنوات عديدة، فكان لا يخرج لا لجنازة ولا لضيافة ولا لغيرها، ثم تطور معه الأمر حتى أنه لم يعد في آخر حياته يخرج من بيته أبدا، لا لجمعة ولا لجماعة، حتى استغرب الناس وسئل عن ذلك فقال: ما كل ما يعلم يقال، وليس كل أحد يقدر على الاعتذار. ما كل ما يقال، ما كل ما يعلم يقال، وليس كل أحد يقدر على الاعتذار. طبعا تكلم أصحابه وطلابه عن هذا الأمر، قيل بأنه رحمه الله كان يشكو من عاهة صحية وهي سلس البول، فقد كان أصيب في آخر حياته بسلس البول، وكان من تحرجه لمسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولتربة المدينة أن يصيبها بأذى لا يخرج من بيته. وقيل بأنه أصيب بداء البواسير، يسمونها اليوم البواسير، بعضهم
فكان يخرج منه الدم الذي لا يستطيع معه الصلاة مع الناس في المساجد خشية أن تتلوث. وهذه كلها من الأمور التي ذكرت عنه. وقيل بأنه اعتزل في بيته خشية الفتنة من الفتوى التي أفتاها، فخاف من والي المدينة أن يصيبه بأذى كما حصل. وقيل غير ذلك، لكن الغالب الذي أكده كثير من أهل السير بأنه كان يعاني من مثل هذه الأمور، سلس البول أو البواسير التي حبسته عن الناس في بيته. هذه جملة من الحديث عن هذا الإمام الفذ العظيم رحمه الله. طبعا هناك من صنف في ترجمة حياته، سأذكرها وأختم بها. صنفوا في ترجمة حياته، وعندما تقرأ في هذه التراجم تجد العجب العجاب والسيرة العظيمة والعجيبة من هذا الإمام الفذ رحمه الله. القاضي عياض رحمه الله له كتاب اسمه ترتيب المدارك، أفرد منه جزءا كبيرا عن حياة الإمام مالك رحمه الله، وكان من المعاشرين له. وابن فرحون أيضا له كتاب الديباج المذهب، أفرد فيه جزءا عن سيرة الإمام مالك رحمه الله. أيضا الشيخ الزواوي له كتاب اسمه مناقب الإمام أو مناقب مالك. وأيضا السيوطي ألف كتابا اسمه تزيين الممالك في مناقب الإمام مالك. السيوطي ألف هذا الكتاب، وهو من الكتب الجميلة والتي جمعت جمعا كبيرا وخاصا للإمام مالك. أيضا من المؤلفات كتاب للمؤلف محمد أبو زهرة، له كتاب اسمه مالك كذا، تكلم فيه عن الإمام مالك رحمه الله. أيضا هناك سلسلة عن الأعلام لعبد الغني الدقر، له كتاب اسمه كتاب الإمام مالك بن أنس إمام دار الهجرة. الإمام مالك لأنه تكلم عن الأئمة الأربعة، لكن من كتابه في كل إمام كتاب، لكنه تكلم عن الإمام مالك رحمه الله في كتاب مستقل، وهو من أجمل ما جمع عن الإمام مالك رحمه الله. وقد حرر كثير من المسائل وكثير من الروايات التي رويت وكثير من المقولات التي قيلت عن الإمام مالك رحمه الله. هذه نبذة يسيرة عن هذا العلم الفذ، لعلها تكون إن شاء الله إنارات في طريق معرفة مثل هؤلاء الأئمة الأعلام، لنقتدي بهم وبسيرهم وبصبرهم وببذلهم وجهادهم رحمهم الله. فأولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. أسأل الله عز وجل أن يجمعنا بهم في جنات النعيم، ونسأله سبحانه وتعالى أن يزيدنا وإياكم علما وعملا، وأن يجعلنا وإياكم موفقين أينما كنا والباركين أينما كنا، والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.